مسا كل متي كون ويدا كنت اسمو قول المغاربيه السنه كنت قنصت مزيغ ازول في الاول صوفي سونات ديال بوساكي بس نسف ديال ندور اديلين ياك ديال نلقاو لنا الحرمه اكن طغم مثلومي من كل السفت اساكي غاد جماعه تكونيت سوا كنا نسقردش شيرات تمثالين على دغا اي نقدران دي 17 اكتوبر 1961 ذي باري إميد فغال شري الجزائريين يساولا سند يعني راند ثغري إلو أفلاني سندينني لا قد تفغم أثرز مزاكلو قلاني مثلا الكوفر فو أتفغم مع برا أتعقضم أتسوغم الجزائر لاق أتسعو ثمون انتينس فرنسا تخوف لي ثاني صرصاص أتاسيق موثن سني جمية يتقارن وقاعد يخدم من أمزروي أساقد نغال الشطوح يعني غار تمثال تاقي أدن دهم كريم بالقسم مفلس يا فوربي كنت اسماعيل يفصح وقي موثن يسين ذي رضت 18 اكتوبر اقلنا غادي 20 ساقي هي ان عرضك ذي نفقاو لنا غاس نرث جميلت ولا ذنوثني فلسني يا فوربي من بعد نروح لي جينيرو اكسن ولا ما كسم انا ياقي يعني الفضيحه ياقي لي جينيرو ماشي روح اني وينتن على جوستيس يعني جوستيس ذي البليده بعد رحنا للحفظ اثنين ذي الحفظ 5 يدسن امشي توكسن امشي رميوضنا الحفظ ذنوا اذا نوا ذنوا وين وا من بعد هاد الفاكس خاصه في ثقيق لان دي لابيان نا ذوق سقامو ياقي نبوكذوذ يعني مجلس الشعب ادنيني اشو قلان ذيكس امشي بغانا كسن بوحجه امشي كاكي ثورة يعني كسنت ذنوا قلان سفير ذنوا عرضن يعني ادي يخدم اكو في خنانا سيناقي بلا العظيم انه حد نسل اثوريق ثقيق تخدم النص يا راه ميزاوي ودنوها سين في قولنا أزال 4 سمانات يثطف تسغانة اللابين ومازال لا تكميلي مي تربعثنا النواب اللافلان ذلي راندي ياك تسقاموت يسكلفن سلومور القانون ذي البرلمان صوضا إيوا كنا فقراء السعيد بوحجة كنو يكتشمارا غير وخام بوكدود كسناس ياك الصلاحية ينس وعقلن لا فاكونس بمضيقيس أنوا أرايو غالن داس الواي لابين أمينوث أين يخدمن النواب ذوين دي ضران دي تذيان تاقي غلا بيان على حساب نكرا إيسارثيا ذا تعدي غافت من داوث إمي ذي القانون السلوي بخام بوذوذ ويتي خيراران سيوا ذي رفعان الحالات ما إلا يموت نغيش في ديمانيس يمانيس ما إلا وستون فكارات زمرتي ساكنة ذي قدش نغذي لي حالة لانكومباتيبيليتي دو فونكسيون أياقي ذي ندن اللارا ستيدت ذو النار غفاياكي غتصديوتن سلق الساح ذك ويدي دمن لقراراكي ونند ذاك ما إلا يبويد الحالة سبوسا نطبق القانون أي غار نطبق على لارتيكل 102 غفو سلوين تيكدو ذا عبد العزيز بوتفليقة سي الجهة النظام لان ويدي ولان ذاك انت شقوف السعيد بوحجة خلق نسيد إيواكني غتسدهوني مذانن وذي الحقيقة إلا وشو آلة سوجذن غفين يعني ثفرانت نتسلويت نزوج 2019 تيعاذا غمدي من كان أزال نسبعة وقورن وسي ثما النظام وكني غاد ستون إيوغذو ذا زايري ثيلو فم قرون يشدن غار الحكوم ذي الفساد ذي ثمورثنا إمين حصان لحالة غريث بوض الجزائر أسب وسا تذمسا ثغلي غي حريش مرة تسواغن ذا القرايا نغ تزمارت نغ ذين النظام ثمورث أوردي قيم ذيك سوسيرم ولا العناية المزيانة لا تنجلاين سلولو في كل يونا كن يوعى ويشريقني ويشريق البحار يالي ون يتنادي غفتو ذات زديان عند النظام أسبوسا تيسديوين الدولة مرة غهثوثينت أرزنت يعذاون التوذرت يعذاون اللهنة يوان ورتدي صح ووال إمدان المرة سواك فلان يطفيثن وزيلال الجزائر تغال ضم راح نبحوصون نتخور ذا ذ الفساد أندا يتسدو الميرثي نصيرة ميزاوي هي أكا يمكن أن نسقر شي مسلاقي هذه اللي نفذا إذا نغشري نفقاو النساقي هذه ذاكي ديال بلاطو أعرف عزي ذا من يقفور للعفة فاس سنديكاليست مساء عزي مرحبا بك الزول فلاك حسين الزول يمدوكلنا الزول إيويد تيد إدي توالين تزرارة المغاربية كثرة حيت هذه اللي إذا طهر سي سرير ولا أنت ذا نغمس ذا مغناس ذا قداش ديال السرثي طهر مرحبا بك الزول فلاك يا حسين ثاني مرتي مي دارضم ثديانت اسنيني غي ذاك دي تحسيسن اللي المغاربيه الزول ضم قران في الاول اسني مثلا كي تسكين ديال المانيا وك الدار سي توجور ان بليزير انا تبارطاجي البلاطو افيك لي صحيح الزول
تنمير طهار سي الالمانيا كنا النظام ديالي يدنا غمس رشيد وعيسى هذا سلماد ذي السداوي تدينا رشيد وعيسى زول مرحبا كذي ونوذم اما ينوث الزول في الاول يعطيك الصحه ملي عرضت سي بور لا بروميير فوا دونك فرحان طاس يعطيك الصحه مرحبا كونك فرحان مرحبا السلامي هي مي شي ذا ما ينوث ادن فدو يس ساقي مس رشيد اول اخفيفا في اي نظران 17 اكتوبر 1961 61 كتبنت ويجلس تقول فن يكتب التاريخ يسلم في بسلاقير ما ملي شي فني دو درا بون دا شو كيني بور موا لا دات 61 الى قتيلي سي اون دات ادوغال بور ريانفونتي لو باتريوتيزم اون الجيري سي لو مومون يعني ذي الوقت ثوره غيد الوقت 50 سنه اكثر من 50 سنه في ديانت الى نكتب التاريخ كاين il nous faut une justice transitionnelle ما ثينا سداد التاريخ تمورثنا ام 20 اوت 55 56 ام لا باتاي دالجي سي اون دات تري تري امبورطونت بور لو بوبل الجيريان الا قد نستخدم بور كريي ان تريبيونال الجيريان نعاود هاك تاريخنا نعاود الطران قدران et en même temps se démarquer aussi des forces extérieures qui يكسعنا افوس كتبوا صح حتى رشيد قيمي يدنا مس عزي 17 اكتوبر 61 تزورا زولي رشيد زولي طهار الفرح ضم قران دملا العيد ونكا ولاد الكيني ينادى رشيد ولا شكيت وعطت الصحة مراديني ريانفونتي لو باتريوتيزم اون الجيري اثنين مسلين ذاك لاقني ثمورتنا اثنين مسلين سورتو رادياوين اين لاقن اي لا جونيس نتمورتنا اذا هو يضج مالك ديني يعني اسكو الباتريوتيزم يروح لثمورتنا الجزائر نو في ناس اذم النظام كناس ود من النظام خاطر ثورة بظن نبض دي ثمورتنا غرامي نخلط غير الحمالة تمورت الحمالة الحكم. Le patriotisme pour nous, c'est le fait de faire une forme d'allégeance au pouvoir. ماشي الحماله غنتمورت الساكيت ولا غتروحوا ديروح رشيد سي الالماني نعطيها رشاكي ناختيني ادي نظم تشكا هذاك سمين وتحمل دار تمورتي ايكو لا رياليتي ماشي تاكي فو فير لا بار دي شوز غير اين ديك خدموا دافو تمورتنا اشي سي يخدم تمورتنا لو 17 اكتوبر 61 حسين دابور سي ان دوفوار يعني لا ميموار تمورتنا الا قد نكتب ما تزرام باللي ولاش بارزيد فرنسا يديك ابار هولندا يقبون زعما شرا يعني شرا تجيجين باش كنا ديفكن باللي ما هنا ولاش ان بريزيدون فرونسي ديك استعرفن باللي سيتي ان ماساكر سيتي على ليميت يعني ان تري كونتر لومانيتي خاطر ما تزرعش شحال اما كاين الزملاء ديال الناس كوساكي مسعزيه ما كاين ماكرون كمان يروكوني شويه يروكوني موريس اودان يناد بلي الاستعمار كي سيتي ان كريم كونتر لومانيتي لا الويز دي قال هات بالك نلحو غير زداد النافذ ديال الجزائر يبدل اسم ذاكي خطوي لا كومباني الكتورال كنزر وي النافذ ديال الجزائر ديال لا كومباني الكتورال الا قدر ذاكي ما كاين جبد ناس مزغون يبدل الاسم باش تزرع ما اكثر من 200 جمدان الجزائريين إذا قموسن وضقرن طلاسان وغنغانت خاص وكاذني خاطر غريق كراتي ناتيني ذا يكتب جون لوك إنودان جو كروا ان هيستوريان ذا شي ذا دينا إنا ياك ميم وكاذني يسرسنا كباركينتون دون دي سال دون دي اسباس هكاكي ils leur ont interdit c'était interdit aux civils أثن قرفن جانت ندمتن وحبسن صح سي ماساكر تليزيماج انا ساكيون كان ولي رومين تاع داين نوثني غالي ندي ثمون باسكو يغار لا بوليس بابون تانتردي ياسر من عاسن يوكنا خاصك كني اثني تصوفين سيتي فريمون انتردي يوكنا نهضرين يوكنا نتوشين يوكنا نروحنا نصوفين دونك الساكي هكذا خاطر سي تري امبورطون حسين تري امبورطون خاطر واقي ذا مزروي وذا مزروي يدي تفكينن تودرتنا وذا مزروي يدي تفكينن لافنيرنا الا كان مزروي نعرف نكتب لا جونيس هنا كتزرن ذا شي كثران دونك الساكي aucun président français n'a reconnu le massacre du 17 octobre 61 et RSG وريفانا ذا شوت
Mais les manifestations à shoot, il a que Maurice Papon, il a été condamné à 10 ans de réclusion criminelle, parce que Maurice Papon a participé à l'enlèvement de Juifs en Gironde. Il n'a pas été condamné pour le crime des Algériens, de la Seine, des Paris, ailleurs. Il n'a pas été condamné pour ça. Il n'a même pas été attaqué en justice. Bien au contraire, il a eu carte blanche. Donc il n'a pas été condamné pour ça. Il a eu carte blanche du général de Gaulle, carte blanche de Mitterrand, carte blanche de tout le pouvoir français de l'époque. تنمير ثهر سي سرير لكن دي قرا مسعزي ولا رشيد الى الجينيراسيون دي دون ظهر انت مزرويه ولا انت شو قدران سي بور سا هذا تصي جزائريين دي قرنا ساكي ما كاين سي بور سا بالك تروحوا لنا غادي فيستيفيتي وتروحوا لنا غادي 7 اكتوبر واش اللي عنا راه باسكو تو سامبلومون ديال كل تقارنا راه وقارنا راه كل ستاسيون هاكي مزروي ديال التاريخ ديال كل نقراين نظن ذاغن الى الفولكلور ذاغن ما دوضي une occasion من 17 اكتوبر 20 اوت 5 جويي صراحه مثلا ناس نجازوز 6000 فاي تزوارا حسين كما مزروي ذي حاجه قلان تركيست دلساس او كتمورا ندوني خاطر قرنك ستروميث كي كونترولينات لو باسي بو كونترولينات لو بريزون اي كي كونترول لو بريزون كي كونينات لو بريزون بو كونترولينات لو فيتور Donc, de Choukdaran, le 17 octobre 61, c'est qu'il y avait un premier ministre, Michel Debré, qui a une incroyable envers les Algériens. Il a été donc, وقبل la décision le 5 octobre de Choukdaran, de Chouksaoudan, il a la décision. Déjà, entre 1959 et 1959, le FLN يقلن دي فرنسا ستاد ديال لا فيدراسيون دو فرانس تعاون الطاس الطاس الكراني الجزائر تعاون دبي قسمي دخياق تعاون الطاس لا ريفولوسيون الجيريان دونك يافي يقدر يغاشد زرم باللي يافي 130000 كوتيزون 130 نايف اكس كوتيزين يوكل دعونا لا ريفولوسيون دونك لا بوليس الفرنسا l'armée et tout, il voulait mettre fin à le dispositif parce que c'est une ère de guerre, quand tu as l'argent, tu as la possibilité de mener la guerre sur le terrain et surtout des morts dans les armes. Donc, ils sont tous siagiens, les familles, c'est très important. Il y a même des assassinats de Paris, au cœur de Paris. La Fédération de France, la 7e région. C'est important parce que nous tenons vraiment ستان باللي خاطر يا في ديزاساسينا ذا في سوا ديزون مي يكتب خاطر اون رياليتي ذا شد ضرر سي كو لا بوليس فرونسيز باش كنيا بور ميتر فاي لا فيدراسيون دو فرانس اساسيني ثنغا 4000 باش تنغا 4000 لاكيا تريكريتي دينا في حركيين التصي حركين نشكشم داخل لا بوليس قوفين خمس ناس الناس لان دينات لان على باز ديزارين ديرومين مي ديزارين دي سيمن وبرا نديرومين خاطر حركين امثله دونك فغي غادينا محسوب ويكينيا بعد ديمي كشمن داخل لا بوليس من فرنسا يزون ايسي de récupérer des informations tu vois dans qui حاركين زاف لا فاسيليتي انا باسي بور انا دي مجاهدين يجوا هنا لا رول دو حركيه دونك يزون اساسيني 4000 ابري من غان 4000 ازداريين ريبوستين باش لي تورسيونير ياخذ لا بوليس دونك نغان 40 ايفيكتيفمون مي ماشي 40 النيه في خمنينات ديكارتينا لو كوفر فو يكتب C'est-à-dire, au contraire, il voulait assassiner Debré, comme Michel Debré avait tous les pouvoirs en main. Juste avant, Guimolé a une loi qui autorisait de torturer les gens et donner un peu plus de les pouvoirs spéciaux. Donc, ils avaient la possibilité de frapper fort. Et d'ailleurs, et même une fille à qui je rends un hommage à كل ميليتون على واحد يفهم مي اذا شفت لي تخشيش انسان 13 4 14 السنه ديال مريس فاطمه بالدار اعلن داخل لاسان
هاك قرن ثورة نكون قرنا شي ماده هضرنا في 17 اكتوبر 61 alors que du matin jusqu'au soir داخل les télévisions françaises هضرنا في الشوا وفهم غالا اسكو il y a certains ils ont le droit d'évoquer de parler de l'histoire parce que تحقرهم parce que ils ont massacré le massacre قلنا نكونوا ساعه الدرود نهضر ياك on va mettre fin ان سوسم ويا شرد نهضر وسارينا لو دروينات دو بارلينا دا ماساكر سي ان ماساكر وزمرنا راه اسمحوا تنمر رشيد وعيسى انا نريد دي قارن ولادي الجزائر يعني اماكن نتسكا سازال يعني لي زوكازيون كي ماذا البروميير نوفمبر انا قاتلنا فيتي ماذا 5 جويي ماذا الاوت ماذا قارن اماكن الطاس قارن تيمور النظام ام الالماني باغ اكزومبل لي تيليفزيون نسن وخدم انت لي زيميسيون هكاكي وخدم انت اسكو اش استوالي داكشي اذا سينو معليش في 2008 سي فري الالمان سي با ان بي وخدمنا وتسدي لنا وكذا طاس شو الالمان سي لو بي لو بلو رار او موند يخدم له ترافاي ديستوار يدرد مثلا Papon il a été condamné pour ce qu'il a fait pour les juifs mais parce que l'Allemagne elle a fait son travail d'histoire elle a fait son devoir d'histoire que ça soit France ou الخدمه ماشي نكوني ثوره ولا غورس elle n'a pas fait son travail d'histoire non plus خاطرني عندنا نظرت مثال تاعين 61 سي فري يا لو اف ال d'un côté les Algériens qui عايشين دينا de le pouvoir français mais c'est d'abord une crise dans le pouvoir français ولا قارن تشوف لي 61 المفاوضات ديال لي نيغوسياسيون قال لو اف ال le pouvoir français sur la fin de la guerre commencين donc De Gaulle يقمش الناس يجا دوبري كي un prof algérien française يجا اللي يسروث خاطرني لواس ثوال elle a pu mobiliser des milliers de Français donc De Gaulle après يسقساني ناس c'est secondaire mais c'est inacceptable ce qui a été passé ثقيل الحاجه واحده دونك امشي قبل امشي pourquoi pas parce que oui كان في الاستقلال وقت النيه دونك لي كريم دو غير لي كريم لا تورتور اي تو سا ميم لي الجيريان قبلوا صدر الكريم بالقاسم دارنا ولا ورس بون بور في كاتي l'indépendance d'abord Mitterrand avec 50 ans 70 ans après il faut faire un tribunal international يسك دايجي غاض الحال كاين سكو ثمرتنا واستخدام راه un petit galaxie dans l'échelle globale il y a eu le tribunal Russell en 66 qui était contre instauré le jour contre la torture. En 61, c'était la torture au sens propre du mot. Il fallait faire de cette date une date internationale contre la torture, contre les massacres, contre pour la démocratie et tout ça. Donc, on se dit إلا كنت نستخدم داك لا دات اللي أكن نزار التاريخ نغلكوني ماشي كانوا غير لا فرنسا إلا كتزرب إمذان كي غادي يدير تقشيش 13 من 14 سنة يكشمنا لاسين لا نلقانا نكشمنا لاسين لو اف ال نيس نشوف ثرى امثث يقفلن اتزرد المحبه الكونفيونس يسخمن وخبر لا فلان باش يخدموا خبر كاع ساكي كلاز الجيريا اتزرد يعني لو ميليتانتيزم سكو اذمثا غاس لان سناك الشفن غاسل لان قد موثن اكلو تسالينا justement رشيد وعيسى la patrie l'amour de la patrie donc il faut l'utiliser en deux sens d'abord pour réviser l'histoire de c'est-à-dire la responsabilité du FLN après 62 et d'une autre et encore faire de la pression sur la France pour qu'elle fasse un travail d'histoire. اسكو رشيد صحيت اسكو اذا نشتاقي جوستومون جان اساكيل مزيان جزائريين وسمو قلنا لنا مليحه هاد سمزرويا كي وتانتيريسينا لا تصلي داتاكي اسكو باسكو لو اف ال بوساكي يكسرها نشيطوح تسويع بلا شك خاصة كنيا بيان سور لو اف ال توران اسماء سموزغون داشي تهضر مثلا المجاهد الكبير وهنتين المزيان وتسمنا راه الديسكور لي باتريوتيك ناسيوناليست اي تو سا سي بور سا ميم لي دات انتي كذا غينيا وغالنت سي دي دات كان وسعين تاع القمه الميرثا وي
نزرع مرة لا بليبار لي زانفيتي دي روميان دويداني يحقرون تمورتنا غتيارزان يتنفيتين اللي فوندون دي بالي لي بالي دوفين افيك دي مليون جيتي بار ماشي حاجه هذا كاع ميم ديال الجزائر داخل لي بالي نخدمان لو بوبل تيكسكلو لو بوبل n'a jamais participé à وتروح على غنزتن انا عندي جوستومون واحد النظر لا فيديو كاين موريس بابون عبد الله وزغار ما توجدنا على صوند بايتن بابون. On n'est jamais content de soi parce qu'on n'a jamais fini de faire son devoir sur cette terre telle qu'elle est et avec les hommes tels qu'ils sont. Mais si j'avais à refaire ce que j'ai fait, je le referais. Mais si j'avais à refaire ce que j'ai fait, je le referais. فوالا بابون يكشف كان الدوغال السويعت اسعاوده. انا عندي وي واش غادا كاين ولاش داكشي اللي يسوهمن دو لابار دان سونغينير بابون شي يسوهمن لو كان يديني بالك لو كان يضرب السماح هذا يسوهم باسكو aujourd'hui il a que le 17 octobre 61 il a قتلنا نوع le 8 mai 45 et c'est des crimes contre l'humanité. C'est 2 jours et des gvnan l'histoire c'est très important. Et il a que ce soit le حكم الجزائر que ce soit le حكم الفرنسا il a نكتب لا باج كي pour pouvoir la tourner. Donc il faut réhabiliter كاين اللي قال رشيد الباتريوتيزم l'historique aussi. خاطر la vérité de l'histoire la vérité نقدران تيناري de la source de paix, تيناري de la source de réconciliation entre les deux peuples. باش كنلحقوا غير زدات. كدو غير 2 بوان يقلن سنه تص بوزاي ديجا يوث في هولندا باسكو هولندا دينيك باللي فوالا الى ريكونيو يروح ديسر سي جي ابري ونتسترب باللي الار لي ريبوبليكان لو ام بينزيك tout de suite Jacob qui était notre président pour le groupe parlementaire a enchaîné derrière pour dire que c'est une trahison et Hollande comme quoi la police n'a pas de et tout donc il y avait notre les partis après vrai droit d'un qui était Macron on dehors du ring et قالك باللي c'est un crime contre l'humanité mais des produits غير faire si on a يخدم les tweets monsieur tweet c'est-à-dire il m'a dit un communiqué officiel باللي يا قساقينيا اذلين دي زارشيف سي سكون فو دي الجيريان بغانا نواين لا فيريتي كي اساسينون بغانا الحجه تحكي نولون كاين جوني مار انا حكاينا قلنا ني نولون ريكونيتر ولا با ريكونيتر طاهر دروت كوتي شي تمورتنا نكوني اسكو الزمان هذا فوي قلان با ليجيتيم بالك وي قلان داكيا سواء كان اسمو قولن سقرني مثلنا كونتو كاي سون ميم با ليجيتيم فوتنا راه فلاسن الشعب واسمو زقوتنا راه سي بور سا داغني مي هو كيد الشونطاج سنخدم الحسين باسكو البوفوار قلنا كثوره قارنت دي تمورت قارنت مشي باللي فرنسا يشارك في مدينه فرنسا غير ايزون يو لو سوتيان دو غوفرنمون فرونسي دونك ولا زمرنا دي نيغوسي اسكو شفا فرنسوا هولندا سمحي فرنسوا هولندا سميديو غير سمي يروح يزرد بوفريقيا ولكن اخرى شو دينا هنا شي رقصه كيدير المخ اللي عجبها كيتخمم لا لا كريتي لا بلوبار ويديك تفون تمورت ويك تفون لي ريسبونسابل دو لارمي بوسيكين زرات نكولي سيتي دي زونسيان ليوتنون دو لارمي فرونسيز دي زونسيان ليوتنون دو لارمي فرونسيز دونك كاس بوسيكي والزمر ولاش ترجو تسكويكي ولاش ترجو تسكويكي دونك يوغال لي زارشيف نتمورتنا سي ان اوبجي دو شونتاج يا الفرنسا ديال الجزائر يا الحكومه الفرنسيه للجزائر شو غنوال نحبسن يا في لاسوسياسيون دو 8 mai 45 qui demandait à ce qu'on libère les archives, à ce qu'on fasse les archives, mais des deux côtés, ou des deux côtés des deux gouvernements. انا عندي تمثيل النظام الكريم بالقاسم دونك نغد 18 اكتوبر راكي سنه لي دات ولا يعني تصي اداريه جينا لا دات كاين 18 اخف كريم بالقاسم ياكل اسماعيلي في صحه فلسطينيه عفوربي انا ولدي في سيون رشيد اولا في كريم بالقاسم فلسطين عفوربي 18 كي قعداني هي لا بروميير شوز يخدم كيما تقول حقارلان معنا صافي جاني مارني اتيديون راح تزريض لوتيلني روح زريض لوتيلني ماشي كان في لوتيلني تزريض روح لا فيل دو فرانكفور دونك جو سوي ا 100 كيلومتر ان فيت تفرض كذا لا كارت زرد لوتيلني روح لا فيل دو فرانكفور كونتينونتال اسمي ساكني كونتينونتال سي سا الكونتينونتال كونتينونتال الوغ زريغ دو لارشيف لا ميري
ça à l'archive la mairie de Francfort donc تصل لي ريفوليسيون تسنولا نتا دونك نو داك نيا دا شي كتبوا لي جورنال الوقت نيا c'est-à-dire بنادم هذا يتسنو غادي يمشي كيعمل قام izmi دورنا qui a une difficulté pour mai 61 pour octobre 61 il faut réinventer le patriotisme avec Karim Belkacem il faut réinventer le militantisme. العام ذيك فغن وقبل كذا كون وياض يفون 45 en 47 il commence déjà en 45 en 47 يرفد السلاح صدق قبل كذا كون وياض donc il me rappelle quand même une personnalité très importante كتاريخنا الى قسم الثانويه المثل امشي كيف بنادم ولاد نتا يزمر هذا يعيش سو الكولونياليزم فرونسي هذا يعيش بيان مي il n'a pas accepté ça et ça c'est ça c'est l'exemple de la réinvention du militantisme. اعرف عزي الصحة سي خاطر ايفيكتيفمون دي فرانكفورت اذا تنغان كرافات يتخنقن دون ان اوتيل وكي دينا رشيد الانتركونتينونتال دي فرانكفورت. كريم بالقاسم يولد لو 15 ديسمبر 1922 وي يحيى موسى قالت يحيى موسى يفداغ يفغر وثرار en 1942 ولي كان شحال ديال عمريس يلو en 22 يفغر وثرار en 42 20 ايسي 42 1962 انتدى منه غف ثمورتنا الجزائر انتدى منه غير كنا دي حار سماناس لو ليون دو جبل سماناس يعني إزم بودرار إزم بودرار الور يلا membre fondateur du FLN en 54. Membre fondateur, c'est lui le fondateur de la Wilaya 3 en 55. Fondateur et chef d'état-major de la zone autonome d'Alger en 56. Fondateur du CNRA et du CCE en 56. Vice-président du JPRA. Vice-président du JPRA en 1958. Il a été il a négocié les accords d'Évian, c'est 61 à 1062, c'est pour d'ailleurs le 17 octobre du Sarakanaka, c'est 61 à 1062, c'est 61 à 1062. Le 19 mars, il a les accords d'Évian, les accords d'Ifken, l'istiqlal ithmourtn al-Zaïr. Et il était dernier, oui, les 6 qui ont déclenché la guerre de libération, en novembre, nous avons dit qu'ils déclenchent la guerre de libération, les 6 سنين، السنين ثني تعاودها pour l'histoire خاطر لي جونا، التصويت اللي صار نرى 6 لعيبة 6 قرقازون، إذا ديناني لا نروح الطراد للسلاح، ربح بيطات، مصطفى بن بولايد، ديدوش مراد، محمد بوضياف، كريم بالقاسم، أقول العربي بن مهيدية، ثنين 6 إذا نجمع عندك وخام ديال الجزائر باش كنا سنين نعيا دكوال اكل البوليتيك ان فرنسا il faut aller vers une guerre seule la guerre seul un mouvement armé يجزمرن هذا دي حرن ثمورتنا الجزائر يتوانغا مسكين دي فرانكفورت en 1970 شحال ديال العمر سميك تغنى 48 سنه الحياه سوق يوثي تيوكنا دي حار الجزائر يتوخذع بار لي سيان باريس الجزائريون en 70 اللي ثمورا برا طهر سي سرير شوف على دعمو في الشيء غادي تمثل تاقي زوارا اسمي كفا كريم بالقاسم الوذرار ما كدينا الدار دونك يفغ لاج دو 20 خليه بوني كفا ستادير يفوا فرينا لو كوراج اذا انا يقم شي حاجه الكوراج مشطوح يغار خاطر لا بيريود يقدوا هذا الكونتكست ني كيميرني لو مومون ني في كفا نتا ديجا ليدي ميم de passer à une action militaire n'existait pas. وتوجد لا وستدير غاشو تقبينا وي وي مازالوا كشي مالا ستديروا كشي مالا داخل العقليه لي زالجيريان 42 دونك نزمر دنيني باللي اصلا كان عندنا تصل بتيت ريفوليسيون يعني قاعده غاس عدات مي حبست كومبليتمون هنا دي 70 71 هنا تبر المقراني الشيخ حداد تو دونك لا فاطمه سمار دونك تاسي تحبس وياش شدي ضران دونك اين كان سنم كان باش كيف كان باش تسكن دي زيليكسيون اي تو لاسيميلاسيون تي هنا غاسو يما الى الكود دو لانديجين اي تو مي ذا شو فدان لي ديبيتي فدان تنساو لي ديبيتي نان فدان شون لا فرنسا شونجي هنا لا بوليتيك بور انتيغري سوا ديزون اين لي فرونسي ميزولمان دالجيري دونك بغي غادينا بلي
C'est important. L'acte Guinness tout franc à l'ouder, c'est important tout simplement parce que بعد ما يكفى يفكاس اللي دي وين مقارن l'os et l'os يوكلنا créer une organisation spéciale. Et l'organisation spéciale en réalité غاسيو مقارن باللي نوفمبر mais l'os نتساتي كان تكثير l'idée de passer à une action militaire. Et oui, باش دي نوفمبر عدنا لاكسيون ميليتير وكريم بالقاسم ما تعاود غير عندنا الدار سي كو كريم بالقاسم il était tout le temps un membre parmi les gens qui ont pris la décision de passer à une action armée et ça c'est très très important après malheureusement وحمي غير تديني سي فرون زميران نوزنا ميليتون سوينات سي حاجه كان سيوت ليرور ذا الصح قلنا بن رمضان كل خناس كل خاص بوصوف il n'était pas suffisamment intelligent pour éviter le piège de Bossov parce qu'il peut en réalité بن رمضان روينات يبوث باش تحبسن بوصوف يقتيتي نغاث دونك تاكيد ليرور يفكافوش شي طوح ذي وماس ويحرش على يخص شويه ديال البوليتيك جوستومون ميم سي سي ان ريفولوسيونير سي ان هوم كوراجو سي ان هوم دا شو كان يخدع واكير اللي يخدع ذي كيرا نتساسم الناس باللي بن رمضان امبيشينا لا كيرا يعني ولا تصف تمثل تاكي شي كنغاوي تمثل اذا قد نعرف تذويل سبيسيال يعني جوستومون جالي دير صحيح حسين تلاقي تذويلت يوفا خاطر ما نهضر في الكيرا تسعه طاس دخلنا ناسين ذاك وي سورتو السوجي ذاك العام ما نهضر تورا لو كونغري دو لا سومام كي ا كونداني لي بربيريست سي ان بوان نظنين لا بلويت سي ان بوان نظنين دونك كي سا في بارتي دو ليستوار ذاك يفرفر النقار يا شاك فوا ما يستون في كتونيت ذاكي يلاق انا نكتب ليستوار ذا مزروي نتمورتنا ابعدا ذي لاكولات خاطر اللي كولي نساس نتموسني ما يلا لاكولنا ولا جسكي ولا حد هذا كنا يخدم مزروي لا ديرنيير فوا تيليفزيون تمورت تيليفزيون بريفي تستقسي كرا الكوفريد كان كي شي ولا 5 جويي يونس يقارد السطاد يونس يقراو داين يعني يستوهمن غادي اوني انتربولي انا عندي غير تمثال النظام ولا شغل كفار الوقت انا عندي غير تمثال تاكين لي جينيرو جوستومون 5 لي جينيرو شورا عندني وين تنا الحبس بروفيزوار سي اون بروميير ديال ليستوار نتمورت يعني اللي جاو هنا سيزيشن زاد هنا دي صغمان ركازن هنا تكسن هنا دي صغمان لي بريزيدون هنا تكسن هنا مالان ويذ يموت هاد السكانه كنا يعني يتقارن يعني وكذا يخدم لنا امزروي يعني استقسي يسهل هات مسعزي امشي يعني سكتو منض يعني كني دلنا نوثني اما كاين لي جينيرو ياكي خاطر كشمنا تص ديال الفساد اخرنا تص ثمورث اساكو خيند يمضبرن يعني بغانا تنشر عند الصح نغاهات تناغني فساون بوكيراسن غالي داك كيني امنا بليك لو بوفوار enfin les clans, au lieu de une certaine alternative politique, non, une alternance du pouvoir, une forme d'alternance dans les clans du pouvoir lui-même. Donc il veut se régénérer, il veut se maintenir par la peur et par la violence. Le pouvoir, il s'est تقضي لا فيولونس voilà la clientèle du pouvoir actuellement la justice نعم سواياكي ولا اللي 5 جينيرو يجي وغدنا لنا هذا شو خدمن خاطر ذاكي داينات وغدنا لنا هذا شو خدمن ما الا لي 5 جينيرو اخرى تهم الفساد ولا انت تهم الفساد الناس الجنرال هامل ميطفن مي روحنا تحبسين الناس باش يتهموا بليك الفساد الا قاتش تدبر شنو ديكاد اسكو وكي نحكم لك كيس ديكيت ويكي ثورا يقايك اذا خصوها من مي يشبه يا ربي سي لا لوت دي كلون لا لوت دي كلون تنطبوض النظام او اتسوتنو لو 5 موندان غتروحوا tu soutiens le 5e mandat غتروحوا هذا ندير تصوروا لو بلو سامبلومون بوسيبل لي جينيرو ماتفوض 5 لي جينيرو افتكر تا كاين كولونيل 2 ديال الحبس ما الا ويجي الصح وفرن شكان يدير لافير دو لا كوكايين شكان دا اديني الشعب اسكو الشعب يسعى لدروا دابور اسكو يسعى لدروا هذه يزار ذا شو خاطر لانستيتيسيون ميليتير
il a qu'à dire que c'est sérieux. Dans tous les pays du monde, l'institution militaire, c'est une institution sérieuse. C'est pas لعبنا اللي يسمى. même زي كيقولوا الجزائريين هكذو ديال ناس قارن غاسا كثير دوك هذيك التلفساد لارمي الا قتقيم زديك تقيم زديك الا قتقيم ما الا لي جينيرال ميغي شحال سنه كاكي وزديك ثرا رمي زديك رمي دي يبوض لي 5 موندا وغالنمسن ناخسي مسنتن ونزرارا. Moi je sais que Chimrayagi de la lutte des clans en prévision du 5e mandat. رشيد وعيسى تمثل تاكين اللي جينيرو وين الحبس دي 5 سنين يعني اسكو ثم من الصح يعني في الفساد نغاهت وين تن باسكو مخلفني بساون اي سورتو لا كيستيون تبوزين يعني ساكي اكدوده جزائري ذا نواق تاويني مثلا ناقي ذا نواق لان سفيره وكتيكي. D'abord, comme on a c'est une guerre de clans. C'est une guerre de clans. Et c'est faux de voir l'armée, le clan, la sécurité, le clan, le FLN, le clan. Non, c'est des clans, ils sont hétérogènes. Donc, il a un militaire, il est hétérogène. Et il y a du régionalisme, mais derrière tout ça, c'est des questions de pouvoir, c'est des questions d'intérêt. Et surtout, c'est une question d'accès à la rente pétrolière. Donc, c'est pas très révolutionnaire. Simple, général. Mais parce qu'un général, dans une armée, dans toutes les armées du monde, il perd tout contact avec les soldats. Il perd tout contact avec la réalité de l'armée. C'est un fonctionnaire. Donc, c'est très facile à faire un général. Il y a une lutte dans l'armée et avec la sécurité militaire, si et tout ça. Donc, il y a effectivement la question avec Bouteflika, mais Rasmus Fahmna ديروح بوتفليقة أثنو مسفهمنا أنواع ديوغالن بالفاديليس. Donc, ils sont en train de créer un vide à la fois institutionnel et un vide. رشيد وعيسى واش مخلف نويكي إمي ياكو اساقي نولي ياكو الجينيرو ياكي ولد عباس ويحيى ويكي ياكو تسالني واكن بوتفليقه هذه يكمل 5 موندا واش زعما مخالفني يعني يومين بصح يقاد تمثال البارلمون اما بوحجه اما ولد عباس اما نو لي جينيرو ياكي يا اخي ماذا لي جينيرو ياكي يومين غير بلي توت لارمي اي ديريير ليدي يومين غير je suis sûr باللي il y a atas même c'est des régions وقبيل نتاعها هذه كمل بوتفليقه دونك دونك اذا المشكل دونك ذا شيء ثم تخلق ان فيد على فوا انستيتيسيونيل دونك تحرك لارمي اي دوزيامون انه يحرك لارمي كان دونك ماشي بوتفليقه انا هذا الكلوينس اصحاب نتلمسان نو داخل لارمي ديجا يا ان بروبليم دونك ما تحرك لارمي راه تحرك لارمي راه تيستابيليزين. Et deuxièmement, un vide institutionnel par le théâtre qu'ils sont en train de faire au Parlement. Donc, un vide institutionnel et constitutionnel. Et d'ailleurs, أدو غالن فغانا أدخل 88 أدخل 92 أكنيز ما ذا تبغى تلقى بلا الفوت. هذا مير رشيد قيميدنا طهر سي سرير مشي يعني الجينيرال قلت تونا على الحبس اخوه هو الفلسان تزوالا شوك وإذا غادي يسلني ما راسن لا بوزيسيون إنو خاطر يلتيكلت رد من لا ديون لي مينيستر لي زونسيان مينيستر لو 5 الدرني 5 اكتوبر نخمم فاس ذا غيني بنواريه تعرض علي بنواري تعرض شاك فوا راه نروح لا كيستيون كيفاش كي ديسيد اون الجيري نتويثن باللي يسون بيردو ستادير وزرانا راه نوثني عندنا لي مينيستر ils ont fait de la sous-traitance mais ils ne savent pas à qui décide. Qui nous mène باللي ديال الجزائر لي ميليتير ذو نوثني مفكان لو بوفوار ستادير نو سنيفكان لو بوفوار لي ميليتير خدمنا لا سو-traitance هادي فورس قلان اون دور بوينات لي فرونتيير ستادير لو كوموندمون ميليتير خاطر نهضر غير في لي سولدا ونكينيا زعما دينا قصر هذا وطاس ناس لي ميليتير غراد اكسان غراد ناني باللي 80% اكسان لي غراد وكسينا ديال الكراد انا ما كان امبوزيناك اتسكي داخل لا كوريبسيون كيف تدي الناس تدير قد سالي الدوسي فلاك قد تيض سي ان كورومبو باش تايض داخل لا كازني وساوني كي ديسيدين مي قارن لي كوموندمون ميليتير دونك كاينه ديال الجزائر تورا لا كيستيون كي سو بوز كي ديسيد ديال الجزائر اسكو
les forces étrangères qui d'ici, c'est eux qui ont installé les frontières, une armée bien préparée, les armes en 1962, parce qu'il y a 2000. ماشي دي كومباتون مي ستعفوين ديالنا كتنسبيبارينا تقولنا دي لي فرونتيير دي وجده تون كومبليتمون انا لا كير داير عمي روش يروح باش كناس ني غايت تسافريز باسكو هان داين نيد الهام بوين 36000 associés à l'île de Milnia connus انا داخل لي فيشي لو فلان 36000 ناس هني تبوين انو هني فينونسيين انو سليف كان يدير من ذا شو لا رول نسنا ساكينيا داخل لارمي الجيريان سي دي كيستيون كي سون تري امبورطونت باسكو لو ديستان الجزائر لو فيتور الجزائر بيان منظرها من سالا لا ريبونسي وين لي كيستيون ايغينيا وزمير هذه ذا شبحان ذا زديان. Donc on a besoin de connaître notre histoire et l'étape guinéenne 62 il y a intégré 36 000 ورا نزرين نسيت كان ما الفرنسي هني ديف كان ما ليجيبت نغ نسيت لي ميرسونير كنسيت هني دوغن باش كشمند قفين تني دايره يمجو هذا سيفاس نسنا كاين هنا كتستيرين في لاسنس لي زارم في القنتن شويه ناس لي زارم نقنتن ستادير لي كومباتون دو لانتيريور واذا كني كنو انا كني سداخي الزعماء نيا واذا نيك سان لو كوراج واذا نيا لي فري ميليتون نيا واذا كنيا ستادير خشمند ويذ إجلان ذي برا نورمالمون هنسوتوني نفرحنا هنمي دي أثمت نسنيز ندي حران تامور نهني غيندك سنسوينا سرسياح تاكل لا كيستيون لا بلوز امبورطون صافي الوكيه شاكي كتفنا كتفنا دافوس نيك دي سوتريتون دي فورس إترونجير فرنسا تسعى لا بار دو ليون داخل اي دايور والسنه ديال الكاميرون هانتوايا لو سيناريو بيس كوينا نواتارا بيس ديال الكاميرون دونك سي براسك لا ميم شوز كوينا ديال مورا مرة لافريك دونك نفهم باللي با سولمون ديال الجزائر مي ويجيت لي سيد ديال الكاميرون ديال لا كوت ديفوار ديال الجزائر ديال الماروك لا تونيزي انا عندي غير تمثلت ثانكاروث مسعزي ثاكيد لابيان اسقامو بوكدوز نحتاج مع تاغلناو في قدران ديكس يعني زعما مش يتضرا ثلوف تاكي يعني دخلنا الناس تاكي بوحجه غنمشي تكسن ثورة الى قدر جون 15 يوم كانت سالي نوايض تاسك تقسيني قلان اسكو اين خدمنا كاكي ليغال نا ليجيتيم وكال ديوضنا كاكي اذا غنسفير اسكو ليجيتيم على غاسكنا ليجيتيميتي يعني دي ثمور نقص 62 راساكي اون انتيروغاسيون رايكي ايني قدران دي لا بي ان لا سويت بويني لي قدرون ياك دي ثمورتنا لي انستيتيوشن ثمورتنا ثانت ولام لو بوفوار اكتورنا لو ريجيم et sa clientèle ils sont en train d'offrir au peuple algérien une situation dégradée dégradante de nos institutions malheureusement c'est du cinéma يعني نبض نثار اسكو ذاكي اذا سحق الشعب الجزائري اسكو كدود الجزائري ذاكي اذا تراجعوا خاطر كدود ماشي بوحجه خاطر كسنساد بوحجه هذا بوحجه سعيد سيدي الحاج حمو الحاج دونك سي شغل مي اسكو اين كي يقدرون كسوا l'institution militaire que ce soit des institutions نظنين la présidence le gouvernement est-ce que الويكي يسحق الشعب الجزائري اسكو الويكي تراجعوا كاين تواليغ بلي سي دي كارنفال في الدشره نغتي ذاكي سي دو سينما دونك سي اون بروف دابور كو l'Algérie وتساري دي انستيتيوشن جهدت premièrement c'est très important heureusement que l'armée en tant qu'institution ماشي لي جينيرال هذوك ساون لي فري ميليتير ارون الشعب اللي عسنا في ثمور خاطر لي ميليتير كاينين وكاذ التشكيره يجو يفو لو روندر اوماج خاطر سي دي فري باتريوت وكاينك تعسن ديك دوران وكاينك تعسن ديك المدينين وكاينك تعسن لي فرونتيير وكاينك تعسن في تودرين وكاذنين كيني خاطر وكاذنين نا لي ميليتير نا تينا سي نوتر ارمي لارمي ناسيونال بوبولير تينا دايلنا فهمت ابري ويكي اذا قلنا لي سو تريتون كما كدينا طهر سي اوتر شوز ويكي داين النظام دونك الساكي ليماج يعني الصوره اذا ديفكاو دافون الشعب الجزائري وشكي ورا ذاكي كماريت الشعب ومومون اذا ما قلت كانش يخدم اون ميم طون سي الجهه بوحدها سي لا بودر اوز يو بوحدها سي الجهه نظام لي جينيرو دو لوتر كوتي il est en train de verrouiller les formes de liberté. Il n'y a pas un espace de liberté, y compris Facebook, y compris les réseaux sociaux. Il y a chimera. Bachakina dit contrôler, bachakina dit relaxer, verrouiller les espaces de liberté.
يسالي لي برودوي دي بروميير نيسيسيتي. دايور لا لوا دو فينونس ديال الحونه بروكينت ماجوري مي لي ديبوتي كيلان هذا غرق لا بي ان اس ما كاين فوتين اون لوا لا لوا دو فينونس وكيلا يستسالينو كل صلاصن الشعب. وكيلا سقسيات نفكي رشيد وعيسى جوستومون رشيد وعيسى جوستومون لي ديبوتي كي دي تمورث الجزائر لكن ثوالظ يعني سور لي ريزو سوسيو ناغ دي لا تيلي غلقن ابورتا يعني لا بي ان او ميم طون لي ديبوتي كي سوسمن ايمي توثن وراون الشعب ذو كوفريل ايمي لي ميدسان وثنتن ايمي ولاد لي زونسيان لارمي وثنتن يعني جامي اللي ما وننسان même l'image des députés qui sont يسعوا القيمينس يعني en tant que représentant du peuple يسعوا القيمينس مكيس نسوالو كاع تاعك 30 40 مليون كي نحسب donc ni la PN a une légitimité ni les députés ils ont des légitimités وكذا vraiment au sens propre du mot وكذا une guerre civile وكذا une guerre civile غادي تسدو خاطر اكيد اذا كان l'institution militaire وكذا غتديستابيليزي les institutions la présidence c'est une institution elle n'existe pas l'APN c'est une institution elle a fermé ses portes en même temps ضرورة les manifestations chaque jour à Magle Sud à Magle Nord il y a des manifestations donc il faudrait خلق une autre une déstabilisation pour durer encore كنا نحكم انه سبوت فليقه انا صواير مي كيلو كذا الكيره كتمثل رشيد وعيسى اسكو جوستومون في ثوك ذيكي يشافرن يعني قلنا ذي لوبوزيسيون قلنا داخل ولا يعني ايوا شو نثنيو بروفيتنا على لوكازيون كي وكنا تفن سيدي سن الشعب اثن تريد باش يسخن لي اف اخافر تمورث فريمون مدنو درسكي كريم بالقاسم لقد نانو يتحمد باسكو يتحمد il encore plus ينافد وداك السكينه سميس كريم بالقاسم il était un guerrier mais là مع بان ما يتحمد c'était encore non seulement c'était de l'intelligence hein اخافر لا يتحمد زرد شي صدران تسنا نقوغرس c'est-à-dire ce qui a réussi Bouteflika Gosmit Digouaraki يرزا toute forme de militantisme toute forme d'expression politique saine. Mais sinon, le militantisme, on ne peut pas le faire. Les partis, il n'y a aucun parti qui il a dépolitisé le peuple algérien. Voilà, donc il n'y a aucune chance. La deuxième chose, c'est que en 2013, Bouteflika il est hélique. On ne l'a pas montré durant la campagne électorale. Tout de même, il y a Adam, Bela Chouel, Iwachou, Iman Thamour, Tsaïs Ordinatas. Il y a une crise économique. On a une crise économique. Absolument. On a besoin d'un pétrole à 95, à plus de $100 pour dépasser là, à plus de $120. Donc, derrière c'est derrière aussi la manne pétrolière. تنمير رشيد تنمير طهر سيسرير وجا هضر يعني دو كوتي اذا كوتي نظام داخل لا سوسيتي سيفيل اين قدرنا كي لا بياناكي اماكن وش يعني راه نغ اهات جوستومون وترجونا ريان سي لا بياناكي مي اندث ساكي لا سوسيتي سيفيل فران كوني اين كدي ضرانو السناكي ويا اين تيون تياتر انكرويابل دي ديبوتي غلقنا لنا ثابورتي لاسومبلي c'est-à-dire qui nous mène les institutions, la constitution, tu vois, on fait maximum des détails, dans Barcelone. Une constitution, c'est un torchon, tout simplement parce qu'ils l'ont montré. Le président de l'Assemblée, pour montrer Bellia. Il y a une vacance. مش حول دابا فلان هي الدولة هناك حنا هي الدولة حنا هما الدولة هما لا كونستيتيسيون هما وجهنا لا اكزيستين لي بارتي دوبوزيسيون زران باللي افيك لو تريكاج ils assurent toujours la majorité mais même si ما استغي قضينا سي كوميم اونتو استغي قضينا تابور كتشيني يخدم السينما مي خمس السينما كني كيكواثا خمس السينما كنت شاقنا راه مد منو يخدم السينما تفقد سندنا خاطر يغار باسكو لو فات دو فيرمي لاسومبلي بصح لي ديبوتي نظن كاين سقسيت كاين راجل لي ديبوتي نظن واش نطيقنا راه مش غلقنا السينما وننسن
سمحي كان يحسين يا يتكميا ستادير ما لا تغي قضينا في لاسومبلي داش تقلب انه نيميريك لاسومبلي باش كنيا سوا ديزون البريزيدون وياشي ثويا سير راينا في الترافاي سالور كي لاسومبلي ثغياق سوين تشو زاي دونك يا اون فاكونس مهلا لا فاكونس سوا ديزون باش كنا هذا بوينا سور ستادير هذه اور لا لوا بور سابي سور لا لوا سي طري قرب وين كنخدم سي السينما وزمر دارك ديماجيني يا اخي ستادير نوزون اون فوا دو بلوس اون فوا دو بلوس باللي ميم سينما سينا تخمم De la vacance, le président, le chef d'État guinéen, les généraux, et ce qu'on dit, les généraux guinéens, ce qu'on dit, la main étrangère, merci à la main étrangère, ce qu'on dit, au bout de quelques minutes, en quelques minutes, tu auras les chefs de région, en quelques minutes, c'est-à-dire, ça monte à Belien, l'Iktib, Tamorthina, ou Tchouakmara, c'est-à-dire si la main étrangère qui gère l'Algérie. وزمانا راه تسقيد لنا ساقيه الا بروف نسال لي بروف الساقي نسال حتى تبانت اي ويلي لنا كلا تدي بوينه لي ريجيون سافيتن ديال دقيقه فاسينتن انا لي زو افاسي اون كيلك كليك دونك سا مونطر باللي ديال الجزائر عرف عشان شوف هذا دي برا يتغد تكماندين الثلاث انا كنت لي انستيتيسيون سار براتيكمون ريان تو سامبلومون باسكو هضرنا في لا فاكونس الوغ كو ولا في ليزانستيتيسيون ماشي بواحد جالوي ما ماشي كاين بوتفليقه يسرسن دا كاين بوتفليقه يشاركسن علاش ني لا سيباراسيون دي بوفوار ني لي انستيتيسيون ني ريان مي هضرنا في لا فاكونس دونك انا في الشيف دي طايا غينيان تسرسن لي جينيرون يتسكمادين دي برا لا واش لا فاكونس 2013 ساكيا ورسنسيون وري يهضروا لي سواي انا اللي مانتوني انا اون في دون مانيير انا ارتيفيسيال باسكو راهم ينسننا انا يسرر النغاثني تقارن تورا ذاك ورسني يقدوا دونك quelque part عرف عزي بوتفليقه ولا شيت دوبي 2013 دوبي لو ديسكور نصطيف 2012 هذا ساقي ايواشو بيرسون اكنيك دينا الطهر بيرسون وديفيرال على تيلي ديني شعب الجزائر الا قد نعلن لا فاكونس دي بوفوار لان دي بارتي بوليتيك كي ناخذ داكي les partis politiques, certains partis politiques d'opposition خدمن لا ريزيستونس خاطر ميم نزني ويوفانا راه تساوي خاطر الا قدر لا رياليتي تمور باش هذه نجم ما قلت كانش نخدم المواطنه ماشي سي فاري روح ماشي هاد نجمعنا تظلم فلاسون سي لا ميم شوز لو اف اف باش هذه نجمع ميم با دون دي اوتوريزاسيون لو ار سي دي باش هذه نجمع لا 300 اوتوريزاسيون دونك هكا لي بارتي بوليتيك هنا خدمن دي لا ريزيستونس اللي فري كيشبه يا ربي تراجعون اش هذا دي سنسي البوفوار باش تفني بوزيسيون معنا نتراجعوا انيسياتيف كيني ظل فاغت داكي جو اتظل فاغتك اون انيسياتيف كريديبل هذا دي روحن سي لي بارتي بوليتيك دوبوزيسيون دايك زمان صوفي تما خطر لو بوبل دي دويدسون ما الا تراجع كان اين غادي في البوفوار سا سي اوت شوز في السنة كان حسين 1 مينوت كان لي ديبوتي خدموا طاقسي تمثاكي اما كيني نقاريت دي ثمورتنا اما كي نقاريت يوث تاكوس غفارنوسيس فهمنا خاطر ولا مشى يوث تاكوس غفارنوسيس خاطر ولي يسعى يزرى بلي سي اون اسامبلي كي إليجيتيم تراس كملن ليغاليتي فما تشغل إليغال شغال وساينا راه الدروات خدمنا ياكي القانون يسمح لنا لو بريزيدون دا بي ان ولا شويك زماننا تيكس حاشا ما يهليكش ناغي ديميسيوني ناغي يموت اذا ما كانت يتبدلن ناغ لو بريزيدون اللي فا ديسودر لاسومبلي ناسيون ثلاثه مثال كان يهليكش ناغي يموت ناغي يجبدي مانيش انت ديميسيوني نا اسلوين تموت نوزني خدمتها في لانكاباسيتي قلال ثلاث دخل اش قارني لي لانكاباسيتي يعني انكابابل دو جيري انت تروح تكون يهضر يروح ولا يسوى القهوه دي برا ولا ثنيا منون يركز الى حوط ولا طمكي الى حوط سيدي انكابابل اش ردنا انا انكابابل رشيد وعيسى سقسيان قالوا كنا قبلك ديني يعطيك الصحه رشيد وعيسى ولا يوث لا فيديو ذا سمانا ياكي لي ديبوتي قال يعني ذينين دليليت وقال ذينين ليكزامبل يونا جورناليست قرا في ثوثن يونا ديبوتي طيح حاسد سيماس ثا برتغال اتصيدي قارن ما كاين يزمر حالات سوغال الكونسولا كينا السعوديه يعني لا تركيا يبغى تخدم J'espère que non. Les députés, on ne les a pas élus parce qu'ils ont un niveau intellectuel très élevé. Ce n'était pas l'argument. Donc
on a une bande de voyous qui régit l'Algérie. Et ce n'est pas un cinéma, c'est un cirque. Et l'avenir de l'Algérie va se décider en avril. تنمير Ou رشيد bien on passe رشيد à une vraie transition, ou bien تكمل. Voilà. تنمير رشيد وعيسى تنمير تيمد لضيضنا ان شاء الله ماشي سكل تنقاروث اعرف عزي تنمير تيمد لضيضنا طهر السيسري تنمير كل مثي كل ويودا كل قيمني نغار من تورا ودينا تنمير قيمه ديال هنا كثير ان شاء الله.